السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل قصتنا. فصلية الشيخ قاسي وهي البافتل 10. جوزة شلت ما بين الأمل واليأس اللي بيجي الشيخ لو بيقول هاي وسيلة تتخلص منها، بين بس اللي يسيطر علي، ليش ينقذني، ليش انه انا شنو او منو بالاساس. دق تليفونه ورد يضحك. سد الخط وشوية ما حسيت غير الباب انكسر وأصوات ضرب رصاص، ودخلت صقر الوحدة للغرفة. صقر انت هيج وهيج ما راح تستفاد شي لو قتلتها. المجهول أضحك ما تهموني اثنينكم، أنا اللي يهمني بضاعتي توصل. صقر هسه أعوفها. المجهول أضحك أعوفها بس بيني وبينك ما بتاكل مصون. راح اليمه وهمس له مغرية، لو فد دقيقة تأخرت جنت راح تهوب. صقر هاجم علي بوكسي، لما طلع دم من أنفه اجى رجاله يتدخلون وقفهم بيده. المجهول باع يا شيخ صقر، هاي المرة خليتها تهديد، مرة ثانية راح أسوي الأكبر لو جبهت اتدخلت بشغلي. وأشر الرجال وطلعوا. هو راح يم الشباك وطلع جيجاته وبدأ يشر مبتسم. دقايق من خرجوا ما حسينا غير ضرب النار والشرطة. صقر يم الشباك مبتسم. صقر من ورا اتصاله لازم احصل خطة بأسرع وقت تضمن لي انه انا راح انفذ الخطة وانقذ جوابي، لان هذا الرجال خطير ماله امان وممكن يسوي اي شي. بسرعة وجهت اوامر الشاهين بانه هو والجنود اللي معه يوهمون انهم انسحبوا، ووجهت اوامر للجنود اللي وياي بانه نهجم من الخلف ويبهدوا. وكانت هاي مجازفة أولا من جهة، لو أنهم عرفوا بالخطة راح يكونوا لزعيمهم، ولو تمت راح نكون حذرين على مود نطلع أقل خسائر. وبدأ الانسحاب من حسب الأمان، بدأوا ينقلوا البضائع بشكل أسرع وبدينا إحنا بالهجوم. وشاهين رجع للهجوم ويانا ومسكنا جميع الإصابة. صقر يلا اتصل بزعيمكم قل له العملية تمت بنجاح. دق له شاهين الرقم وحط له على إذنه جهاد، ها زعيم العملية تمت بنجاح. باوعت الشاهين ابتسمنا بالنصر. اتصلت بمركز طلبت دعم، حاوطنا المنطقة كلها. صارت دخلت شفت جوري مربوطة ورجاله من حولها، ومن قال انها غيره. ما قدرت اسيطر على نفسي، كنت ناوي اخلص عليه بس لازم تتم الخطة. هاي اللي صار شهور نخطط إلها، بس وجود جوري هنا سبب شوية ارتباك، لكن سيطرت عليه. ومن طلع رحت يم الشباك اشوف نجاح بقية الخطة واضيف هذا النجاح اللي باقي نجاحاتي. رجعت الفتت إلها ورجعت رحت فكيت الخيوط من عليها. جوري كنت اقول بتخليني الهم. صقر جوري اي مو لان بتقول اخلص منها. صقر دام انتي ذمتي ما اسمح لاحد يقرب الك، مو حب بيج لا، بس انا اي شي يخصني ممنوع اي احد يقرب اليه. راح ترجعين للعمارة. رفعت راسي بسرعة. جوري لا صقر ترجعين. جوري الشيخ ما اريد ما اريد ارجع ما اريد. صقر اللي صار بيك هناك مو قليل، بس هنا حياتك بخطر اكبر. جوري بس اموت هنا ولا اتعذب هناك. ما اريد. صقر جوري ترجعين يعني ترجعين. وراح يم الكنتور وطلع الهدوم ودخل الحمام تسبح. جوري ظليت ابكي، ما يا ربي يرجع العذاب، برجع الألم والقهر وكل شي طلع. وراح طلب اكل وراح للشرباية طقطق بالفون، وانا لعب نفسي. راح للحمام ورجعت طلعت. اول ما طلعت لعبت نفسي ودخلت الحمام. هو اجا صقر ايش بيك شنو اكلتي؟ جوري وانا ابكي ما اكلت شي، وهو يضرب على ظهري خفيف. حسيت هدأت. صقر احسن. جوري هزيت راسي ساعدني اقوم. غسلت وجهي وانا بدأ الدوران يسيطر علي. صرت افتح عيوني واغمضهن على مود اهدأ، لكن سيطر علي بقوة وفقدت الوعي. صقر فقدت الوعي، ضربت على خدها على الخفيف. صقر جوري رحت بسرعة حطيت حجاب على راسها ورحنا المستشفى. ظلت الدكتورة وياها شوية وطلعت. الدكتورة انت زوجها؟ صقر اي انا زوجها. الدكتورة تفضل على مكتبي شوية. رجعت وياها. الدكتور اقدر اقول لك هسه مبروك المدام حامل. صقر حامل. الدكتورة هي حامل، انت مو زوجها ليش انصدمت؟ صقر لا مو هيك. الدكتور المهم المدام محتاجة رعاية بفترة الحمل، لان بعدها صغيرة وحملها بيكون صعب شوية ولازم عناية وبالاكل والفيتامينات اللي راح اوصفها لك. صقر اي دكتورة حاضر. وبدت تكتب بعض الادوية اخذتهم طلعت رحت الغرفة. شفتها مسطحة على السرير. رحت قعدت بصفها. صقر شلونك هسه؟ نزلت دموعها. صقر ليش تبكين؟ جوري لين امك واختك وعماتك يحرمني من هاي السعادة، المفروض افرح بس راح ياخذنا مني.
صقر ما يسوون شي، هذا ولد الشيخ وبظل بحضن أمه. مسكت بيدي وباوعت إلها باستغراب. جوري أوعدني يا شيخ ما ياخذوه مني شي. رتبي ربت على ايدها. صقر ما حد ياخذه منك، بس هسه الأهم إنه لازم تهتمين بنفسك وتاكلين زين. جوي بس أنا ما أريد أرجع. صقر لو ضايت حتى أحس حياتك. الرجال اللي قبضنا عليه رجال خطير ما يسكت، فوجودك هناك آمن إلك ولابنك. حطيت ايدها على بطنها. أنا بكون أم زينة والله. ابتسمت لها وطلعت. رجعت أخذها رجعتها للبيت. بدأت تجمع هدومها وهدومها. رجعنا للعمارة. جوا طول الليل ما نمت من الفرحة يصير عندي طفل ملكي. ما حد يقول لي لا تسوي بيه لا تاخذينه لبسه. اللي أريد ألعب وياه أقول له أشربه يقول لي لا يا ماما هاي السعادة ممكن تنسيني كل شي من ورا. طمني صقر فرحت هواية. يعني بيظل ابني وما حد ياخذه مني. هو وعدني وعد الشيوخ ورجال أكيد ما يتراجع عنه. وصلنا للعمارة والخوف بدأ يسيطر علي. نزلنا وأول ما دخلنا استقبلتنا أمه وكان الكل متجمع. صقر بما أن الكل متجمع هسه عندي لكم خبر. أم صقر بخير يمه. صقر بجوبي حامل. الكل بصوت واحد شنو؟ والابتسامة الشيطانية ظهرت على وجوه البعض. صقر الجنين إذا صار إليه أي شي راح تتحملن أنتن المسؤولية. وبيصير اللي ما يعجبك لأن أول طفل الشيخ صقر. أم صقر قامت تبوس بيا. حتى بكل هاي الظروف فرحتي بأني أشوف ابنك فرحة ماكو مثلها. صقر وابني يظل بحضن أمه ولو كانت الظروف. أم صقر يا يمه عود من يجي الكل حادث حديث. أم ليان خلي بنت الشيوخ تربي على عادتنا وتقاليدنا مو بنتش صقر. هاي من هسه مرتي وما أسمح لأحد يحكي نص كلمة عليه. قامت ليان تبكي وراحت المطبخ. صقر يمه الشغل يتقسم على الكل لأن حالة جوي تحتاج عناية. أم صقر ابنك بعيني يمه. سميرة والله أشوفك فرحانة هواي. أم صقر ولو شنو ما كانت الظروف يظل هذا ولد الغالي اللي من تضربته شوفته من زمان هواي. صقر يلا احنا نترخص نرتاح بعد السفر. واخذت بيدي وصعدنا وشفت فرحة الشيخة. ارتحت أكثر حتى لو ما تحبني بس على الأقل تحمي ابني من العقارب. ومضت الأيام وصلت بالشهر الرابع. عمتي تهتم بي وبأكلي وما تخليني أشتغل. وصقر يا الله يجي آخر الليل لأن عنده شغل هواي هالفترة ويلتحق ويرجع. وانا لو اذا قعدت لوحدي اظل ان احكي ويا ابني حتى لو يسمعني ما يسمعني بس احس ارتاح من احكي لو تعلقت بي من قبل ما يجي. فعلا شعور من تكوني ام جميل الغير اي شي بالليل. كنت دا احكي وياه جوري صدق ما راح اضربك ابد ولو شنو ما علمت اظل اقلك لا حبيبي ما يصير. على دخلة صقر باوع لي وضحك وراح يم الكنتور. صقر اشوفك هواي دا تحجين وياه. جوري اي والله صرت احكي وياه هواي واقول له كل شي. صقر تقولي لابوك شنو؟ جوري قال له ابوك وعدني يظل وياي للموت وهذا معروف ما انساه للموت. صقر شنو هم؟ جوري ابوك شيخ وضابط وكبير والكل يهابه ويخاف منه. صقر قولي لامك عنودية وما تسمع الحكي. قمت بسرعة. جوري يا شكو هيجي. صقر بكل وقت جوري لا تحكي هيجي يسمعك ترى. صقر اضحك لفت اني وصار قبالي وقعد على ركبه واحدة ومسك بطني. صقر باع وليدي اريدك تصير رجال وزلمة مثل ابوك وتصير الناس كلها تهابك ولك كلمة تصير شيخ واعتمد عليه. وهم لا تغلب امك وياك ناس ببطني بهدوء. حسيت جسمي وقف. غمضت عيوني وقفت. ابتسمت إلى ابتمامه بالطفل يفرحني كلش. جوي باشا أروح ويا سحر أعرف جنس الطفل. صقر كل شي من الله خير سوى. كل شي من الله خير سوى ولد أو بنية. الصبح رحت لغرفة السحر وهي دت نيم بتها الصغير. ساعة وخبرتني هاي البنية ما تسكت ما تنام الليل. جوري يضحك ما تنام الليل وقمزت إلها. سحر ترى قصدي تنام وأنام بس النوم. سمعت صوت الشيخة تعيط لي. جوري تجهزي بسرعة يلا. نزلت جوري ها شيخة. أم صقر يلا روح. جوري وين؟ أم صقر حاكي الصقر ودا يبدل هسه ياخذنا نشوف جنس الجنين.
ابتسمت فرحة، بعدها بسرعة الغرفة وفتحتها، بعدها صقب على كيفك شبيش ترى انتي حامل، جوبي تجي صدق، صقب اي يلا ننزل. رحنا وصلنا وانتظرنا دورنا ودخلنا. بدأت الدكتورة تفحصني وتركز، خفت يكون الطفل بيشي، باوعت صقر بخوف. صقر بخير يمه، الدكتورة بتبسامة خير بخير. صقر بجنينه بخير، الدكتورة اي بخير كلش وهو ولد. صقر فرحة ولد كل الوش، الدكتورة تردون تسمعون دقات قلبه. جوابه اي يا ريت، وبدأت اسمع دقات قلبه. صقر اجى مسك ايدي وانا الدنيا مو سايعتني من الفرحة، صقر دمعت من الفرحة. رجعنا البيت واحنا متجمعين بالليل. سلام اريد احكي وياكم موضوع مهم.